السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ديال البطيبطات تنعجنوهم بالزرع، فرينه ديال الزرع المنخوله. هذه فرينه ديال الزرع اللي غنعجنوا بها. كناخذوا جوج زليفات. هذه فرينه ديال الكاطو بغيت نوريها لكم، ما غنعجنوش بها. الفينو غناخذوا منه واحد السلافه وكنعمروها في ال bol. كنديروا هاد الخميره البلدية المنزلية، كنديروا الزعتر، زويته بلديه، الحلبة راه ما تصورتش، الحلبة، الخرقوم والعسل، وكنخلطوا كلشي اما في الروبو اما تنجمعوه بيدينا. كيف العادة كنعجنوه بيدينا، من بعد كنزولوه من ال bol وكنحطوه في القصيعه. راه دوبلتو على جوج باش جاتني العجنه شوية بزايد. صافي عجنته مزيان، درت له شوية ديال زويته بلديه، زيت الزيتون، وخليته يخمر. من بعد ما خمر واحد 5 ديال السوايع ولا 4 السوايع، غير 4 السوايع، كان ندير له زويته بلديه عاوتاني وتنجمعو. وهكذا كنبدا نجمعو بيديا. كيف جا مطاطي، جا غزال مطاطي، يعني نقدروا نستعملوه خمر، نقدروا نستعملوه ونبداو نكوروه. هذا الطحين دقيق الحرش بالنخاله، ونبداو نكوروه ونفندوه في الدقيق الحرش بالنخاله. ملي كنفندوه يمكننا نقرصوه غير بيدينا، ولكن من الاحسن تنقرصوه بشي حاجة اللي غادي تدير لينا بحال هكا، شي حاجة اللي غادي تقرص علينا مزيان وتخلي السمك ديالو رقيق، باش منين نحطوه في المقله تيجي منفوخ. كنبقاو نكملو على هذا الحال. هكذا كنستمروا شتيو صافي حتى كنكملوا الكل وكنخليوه يخمر واحد نص ساعة ولا ساعة الا ربع، وعاد كنديروه في المقله. كيجي منفوخ غزال هشيش وصحي كذلك. حاولوا ديروا هاد الوصفة راها مزيانه بزاف، غتوليو تعتمدوها، متاكدة غتوليو تعتمدوها وتبداو تصوبوها، تعمروا بها كباب، بولفاف، كفته، يعني الشاورما، البيض ومطيشه اللي بغيتيو. راه كيجي غزال وبنين وهشيش. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ديروا j'aime، partage، commentaire، وكنتمنى الحلقة المقبلة ان شاء الله نتلاقاو فيديو جديد. مع السلامة.